الايام دي طالعه موضه غريبه جدا ان الستات تقول لك انا عايش لنفسي، اذلب وانام واقعد واعمل اللي انا عايزاه واعيش لوحدي واسيب جوزي. واحيانا في ستات بتسيب عيالها كمان بحجه ان لا هي عايزه تعيش سلطانه زمانها. النظريه دي طبعا نظريه انانيه جدا، ومش هقدر اقول مخالفه للشرع لان هي ليها مطلق الحريه طالما هي ما اعتدتش على حد يعني، لكن اعتدت على نفسها وعلى حياتها الزوجيه، واعتدت على الناموس اللي ربنا خلق بيه. ايه الناموس اللي ربنا خلقه؟ ربنا لما خلق ادم ما خلقوش لوحده. حتى سيدنا نوح لما كان في مشكله فاصلحنا له زوجه، سيدنا ابراهيم معاه هاجر والسيده ساره، كل الانبياء كان لهم ازواج، كل الصالحين كان لهم زوجات. وربنا لما حتى يعني دق ناقوس الخطر على حد كان لوط وقال لك بص اهي مراته دي هنوديها في داهيه لان عملت غلط. فالطبيعه الازواج مش فرادى ان انتوا تعيشوا ازواج، ما تعيشوش فرادى. اي واحده بقى من الستات دول لما تشوف واحده زيها عامله نفس اللي بتقول الله جميله، بص ست زي الفل 10/10 وبتشتري دماغها وتعجبها قوي وتقعد تمدح فيها، هاتهم بقى يعيشوا مع بعض مجموعه الستات اللي زي بعض دول، والله لا ياكلوا في بعض ويقطعوا في بعض، والله لا ياكلوا في بعض ويكرهوا عيشتهم. وساعتها بس تعرف ان الله حق وتقول لك يا ريت نرجع ليوم واحد من الايام اللي فاتت. زي واحده دلوقتي كانت منزله بوست عن الطلاق وبتقول انا عايز ارجع لطليقي بس مش عارفه افتحه ازاي واقول له ازاي، وابني عنده 12 سنه وعايزه اوديه اخر الاسبوع واجر يعني ايه كلام معاه، ولكن يعني الكبر واخدها مش قادره تفتحه في الموضوع. ليكي حاجه عجباك ما تعمليها، ما انت كان عاجبك ان انت تعيشي لوحدك واخترت ان انت تطلقي، دلوقتي مش عايزه تختاري ومش جاي لك الجرأه او عندك الكبر ان انت ترجعي لجوزك تاني. بالسلامه، عيش.